السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا البارحة كلش فرحت، ليش؟ لان حصلت لي واحد ويانا رياضي يتمرن وهيك، لان ابو علي مو يم الرياضة دوم، انطيه ذهب، انطيه فلوس، انطيه تجارة. المن الفقريات هاي المن. اسمع اسمع، هسه احنا انا محضر جنطتي وقلت لي انتظر جايك وما ادري شنو، المهم جيتني زين، جيت هسه جايبني على الحلقة، اول شيء بعدنا ما متمرنين شنو؟ حجي مو التمرين راح يهبط لك ليش جاب لك ماي غاز؟ مو راح يهبط لك الضغط. إيه. فاني اعدل له شوية. عدل لك الضغط، راح تمشي اليوم هواي. راح تمشي هواي بالقريه العالمية. يكلب بالعافية، انا ما اريد. لا يا اخوي دخل. والله ما اريد، يكل عادي عادي. لكي ياخذ. طبعا انا دائما اللي ياكل وما يسمن اضوج من عندي واغار. غار وكبار. انا اعبر بصف الجدر اصعد كيلو. لا لا يا اخوي والله احنا بعدنا ما واقفين بالقريه، راح نخربها بالقريه. اي انا هم 16 مطعم قدامنا. هذا اللي تبي شكر؟ هذا لا تبي شيء. لا لا، free lactose، هذا ال milk free lactose. هذا هو العاد. والله. ايوه هذا انا ايش اريدك وياك تتعامل. free lactose وال sugar ماكو. اي هذا هو. انا شنو ذنبي جايب لي بدون شكر؟ ما انا هذا ما تعب. شربان. هسه يحط لك اكو شيلتين. موهيتو؟ Mojito? Yes. لا. والله والله. يشاقه يشاقه يشاقه. انا ما شربان هذا ما هذا ما يبي غاز يشربه. يشرب. اشرب. وهذا شغل التجار. لا تقولوا لي diet ولا تقولوا لي اي شيء. عمي عوفوا ال diet. ما يصير عندك هيك. عوفوا ال diet، عوفوا رجيمها. ها ايش حالات؟ لا والله. اكو احلى من هذا الشيء؟ هذا بعد هذا. اكو احلى من هاي الحلا؟ همي. هاي شنو هاي هم هاي هنا بس لا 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 لا، هاي هنا هاي هنا فوق هاي. ما الحلا ما هاي، الحلا. ايش حالات؟ وش عوفوا ال diet ابوي، عوفوا ال diet. بركان. Diet، عوفوا ال diet. الف عافية. ابو رفيف طبعا حسين الخياط راح يسوي tan، نصحوه بال tan، قالوا له يطلع عليك حلو. ابو رفيف الغالي، شوف شكلك شو راح يطلع. شنو؟ انا متاكد راح يطلع عليك كلش حلو. والقران الكريم هسه راح يدخل بهذا الجهاز. راح تورطوني للمغرب. والله ما تورط بعد ودعت امي، شنو المقلب؟ ما اكو شيء. يستاهل. حسين شنو؟ رفيف راح يورطون ابوك. شوف ما اعرف وش راح يطلع. نشوف والله. هسه انا ما tan اساسا، والله قلت لي تعال سوي نظم ما يسوون. ابو رفيف. هسه شو اسوي؟ راح تقول لي الف رحمه على والديك. بس خوش جهاز هذا. شنو جاي يسوي لك مساج ولا شنو الجهاز؟ شفت انت؟ انا اشوف لك شنو جاي، انا اشوف لك جاي قاعد. ابو رفيق شنو الاخبار؟ ها؟ ايه سمعه؟ شنو؟ ها بالجهاز، ادري فيك. كل شيء جاي يطلع، كل شيء جاي يطلع. ولك صرت اسود. يلا حسين، هذا كذاب يبوك بالوقت. Now we stop. حطوه على شيء، حطوه على شيء. بس بس زين. على شيء، على شيء. شغل الكهرباء، شغل الكهرباء علي، شغل الكهرباء خله يموت. على راسه، على راسه. لا لا، بس لا احترق شعره، قام يدخل الجهاز. بس اضحك، بس اضحك. ها دجاجه دجاجه حاطيني بالفرن. ها منا. شنو؟ تنتظرون السمكة؟ لا لا تعليها، لا تعليها حسين. شنية شنية؟ حسين لا تعليها، لا تعليها، يتأذى يتأذى يتأذى. لا حسين حسين. يتأذى يتأذى، لا لا لا. حسين لا، بدأت مطفى الجهاز. لا هذه هذه. لا مطفى الجهاز صار بنفسجي مشيني. شغله هذه يا طفى. لا. هاي يا اخوي عجيب. هسه شنو صار؟ يا صار كل شيء ماكو، هذا ذبان مو tan. ماكو شيء، لا تغير لونه لا شيء. عمي احنا ما tan، انت لا قاعد. ثاني يوم ثاني. على عز دوام. خل نروح، يلا خل نروح. نعمة الله. المن تريد تصير حلو؟ المن؟ يعني انا اصلا حبيتك هيجي، يعني مسوي tan المن؟ منو قالت لك لو شكلك اسمر تصير تموت؟ ورحت انت دخلت بهالجهاز هذا. كمل بس كل البصمه. يعرف النهايه شنو قبل سد. بس حلو صورة حسين. والله طاكلون يخبل. يعني اسوي بعد بعد جلسه، اي. بعد جلسه. اي، بعد جلسه. اللي قوة تريد تصير بلون بسكت. بس شنو ال tan؟ ها. صار يموت عليك. لا والله. والله بعد جلستين تصير فد شي والله. عط فلتر. لا يا فلتر، لا، اقول له صار لونك يخبل بدون فلتر. ما انا هسه اتمنى العالم تجي تشوف وجهك بالحقيقه. والله هنيال تمارة عليك. يعني هسه انا متاكد راح تقول لك ارجع لبغداد بعد كافي، لان والله صرت حلو مبالغ به. يلا يلا. يا الله، السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شو اخبارك؟ والله الحمد لله، انتم شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم طالع انا والشباب وين؟ بالقريه العالميه. بالقريه العالميه، تمام؟ الك. اصلا احنا ما دخلناش في الدخلة هذه قبيله. منين دخلتوا؟ يا وين دخلت؟ هسه احنا منين راح نطب اول شيء؟ هسه منين راح نطب اول شيء؟ البوابة الرئيسيه. هاي يعني بعدنا ما طبينا. انا جاي لها ترى من قبل حسين. هنا لو هنا. اليوم جبت الولد راح افرهم العالم كله بساعتين. اليوم راح نفر العالم كله بساعتين. بابا زين، سؤال حسين، وين تحب تتغدى؟ تتعشى العفو. انا احد عشر يوم والله العافيه. هسه دخلنا القرية العالمية، هنا كل الدول العالم موجود منها شيء مختلف، يعني شيء صغير، تمام؟ وشنو تشتهر واحلى شيء بيها. تمام؟ هسه دخلنا لها، الاجواء مبينة فد شيء حلو كلش. والله اطيب باستا يمكن ماكلها بحياتي. والله. حسين والله تفوتك. والله تفوتك. قاعدين قبال ايران جاي ناكل باستا. والله تفوتك، اي باستا. كيف اقول لك كان tan وين؟ ماكو جدا والله هناك بالفندق. والله. بس انه اخوي سوى tan على السريع طق طقها بعد روحي. يا الله، السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ كم سعره كم؟ Welcome. ها؟ 100. هذا الراجل جاي من عقرقوف. هذا قطعه مال ذهب، لا اخذ لك مره Not هسه. sand. This شنو مليون؟ مو 100 مليون، 100 درهم. الباشا ايه؟ اربد. انا كاتبه بقلبه عمي. يلا شو كتبه؟ كثير من طب 50، تعال تعال تعال. على 20 واحد. ها؟ الله يسلمك. اي صدق، يعني انت هسه ساعتك رولكس وقلادتك وها. مو لا، هو يقول لي لين شفتك ايش لابس قلت لك 100، كانت تتصل عالم. هسه وصلك 50 حالك حالك. لا ما لا، يقول لي ببلاش. كان ليش قلت له ب 20؟ يعني ما يصير. بس انت قلت له ب 20. يصير ما يصير. يعني انت مثلا لو جالك واحد فقير يجوز تقول له احنا كلنا فقراء معاون. لا تنفعل. يا الله، صباح الخير. طبعا البارحة جينا هنا قريبين كلش من البرج سكن، فتأخرنا بالوقت، يلا جينا. صباح الخير. شنو حسين؟ والحسين صدعني، الحسين صدعني كان من الصبح. الحلال حلوه. يا صباح يا فتاح يا عليم. ما تلاقي شيء قوي ما طبعا حسين صار له سنه مدري سنتين جاي يسوي عطور يصنع. شوف هسه ذني ايش قد صارين؟ انا ما اختار يعني شهر، شهرين، 3. يعني حسين انا صار لي وياه يعني تقريبا هنا بدبي صار لي وياه يمكن صار لنا 10 ايام، راح يصير، لا راح يصير 10 ايام. والله العظيم من اول يوم جيت به هو قبلي بدبي حاط هالعطور ويشمشم. زين انا عندي جيوب انفيه، والقران الكريم صدعت، بالقران الكريم صدعت راسي يديني. ما مودي المصنع يخلطون ولا لا. يلا حاط هالزيوت وحاط الهاي ويشمشم. تعشم تعشم. شنو؟ حط العب ما شو هذا شو هذا؟ اوف. حط الله يموت. لا حسين انا بالنسبة لي غير. والله العظيم انا ماكو عطر ما استخدمه وماكو ماركة ما عندي. شفت العطور هنا، النكهات الجديده. شوف. اذا واحد بالعراق جاي من انا شنو جاي اقول لك؟ انا ماكو عطر ما مستخدمة ماركة وهاي، بس والله العظيم مو مجامله، عطرك البرستيج الا عندي احلى عطر بالعراق. صدق بالعراق. شنو بالعراق؟ والله العظيم احلى عطر شامه. مو شموه اخذوه هنا من يمي. اي والله جاي اروح وياه، مو جاي اطلع واطب وياه يعني على العطر، يعني جاي يصنع وهاي. فالعطره وين ما يروح يعني سبحان الله يعطيهم اياه يشمونه، يقولوا له منين هاي، شنو النكهة؟ إيه. مو اخذوه من عندي. والله العظيم والحسين صحيح والقران. والله وقفوني بالشارع اخذوه من يمي. بس هسه كعب حسين يعني، والقران مصدعين، هسه الواحد يتريق لو لازم هاي العالم تعطي فلوس ما تعطي نوه. هسه ام رفيف انت عبالها جاي تلعب منا ومنا، ما ادري مصدعنا تصدع بهالعطور. الله ام رفيف دق علي راح من الواد قال لي لا ارجع سوي لك اثنين وارجع، انا بريد يسوي له 16 واحد مش قد يعني ليمتى تخلص؟ بعد جديد هسه قل لهم خليه جديد. شوف هو هسه ايش قد صار عنده؟ كم item؟ عنده كم item عندك؟ عندي 6 راح يصيرون 10. 6. شنو؟ اقول لك من الدوخه والتطبق الغبق مال القلم. يعني اناشد. شوفوا هذني بعد غير اللي عندي بالعلاقة بالله يعني تقريبا انا احب اناشد، بحط علاقتي هنا بس ما يقبل اطلعهن. يعني هذني كلنا نختار من يمهن بد 3 الى 4. حاط له طبعا علاقتين هنا لان بيهن الاسم مالت الشركة مال الزيوت اللي جاي يستخدمها، يقول حرامات يعني يجي شخص يضربهن. زين. فما يريد يطلع الاسم. الله عليك داعت شموسه من نطب للمصنع شو اقول له؟ مو اقول له اعطيني اغلى الزيوت. داعت شموسه اغلى الزيوت. وداعت بنيتي. قال له بالمصنع، مو قال لي ما حد يجي، ماكو احد يجي هيك يطلب طلب. والقران الكريم مو لي انا حسين قدامي، والله العظيم من نطب المصنع لو شركة ما زيوت يقول له اريد احسن زيوت عندك، افضل quality عندك ولا يهمك السعر. يقول فلوس خطوط تاخذ شيء زين. يقول ما اريد اطلع بوجه مو حلو يا العالم. والله اكثر واحد هسه شفته يعني صدق مهتم بهذا الشيء. وشوف القوالب الجديدة. والله مسوي قوالب زين. اقول لك هو ال brand كله باسم تمارا، يعني انت مستغل تمارا باسمها، يعني ماخذ brand ها لو المصاري من عندها من عندك. مو من عندها ولا من عندي، المصاري من احنا سوا، بس انا احب اشوف اسم زوجتي عالي. فلوس بيمه برجيبنا. ها؟ ها؟ الفلوس يعني سوا، احنا يعني سوا مثلا. اي روح ابوك. تاكل وتشرب. لا روح ابوك. ام رفيف انت بالايام الجاية حسين. سبحان الله هو الرزق يعني من الله سبحانه وتعالى. حسين صارت عنده رفيف طبعا ورا فترة قصيرة، هسه صار عنده مولود ثاني ان شاء الله بحيل الله بالطريق جاي. يتربون بعزك ان شاء الله ودلالك ويحفظهم لك وتشوف جهال جهالهم. عذرا على جهال جهالهم، انا يعني احب اقول اطفال اطفالهم شوي، انا ما احب هاي الكلمة والله العظيم. ف ام رفيف انا متاكد انه بعد ما راح تندل دربها من ال5 سنوات، فانت مستثمر اسمها زين بهاي ال5 سنوات، اخر شيء تقول يلا خذ اسمك في مالنا. انا اقدر اسوي. بس ما الله يعني صدق خايف على اسم زوجته، يعني جاي يستخدم ال quality العالي الى درجه والله العظيم. اقدر اسوي مثلا ابسط شيء HT مثلا، ال brand اسميه HT. بس احب اسم زوجتي بكل مكان، يعني اشوفه قبالي. الله يوفقك. احب اشوفه عالي. الله يوفقك. احب العالم مثلا تقول صدق brand تمارا ثقه. هسه وكلها تمارا قالت، هسه هسه تمارا شنو من جاي يشوف هذا السناب ايش راح تقول؟ ابو حتشوني يصح لك حتشوني؟ انت بس اسمعني، يصح لك حتشوني لو حسيون؟ حسيون مغزره العشرة بيك الملح زايد خير. اي والله. خسرت بكل شيء بس بصحبتك رابح. شنو بصحبتك؟ بزواجك رابح، بزواجك رابح. الضوع. ترى فشله من احط لك ملح فوق الزاد، ما ينحط ملح للزوج المالح. الله اكبر. الله اكبر. بس انا اقدر اسمي طه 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 طه. اسمي HT مو؟ اي والله صح. أعرفها، بس والله. انا قلت لك يعني الله يحفظكم ويستر عليكم ويحفظ لكم رفيف. حفرته بقلبي اسمه. الله اكبر. يعني. الله اكبر. اقول لك والله العظيم اكثر واحد يعني اشوفه يحب زوجته وها يعني حسين، الله يوفقكم، الله يوفقكم ان شاء الله. ويحفظكم اولادكم. اقول لك زين، المولود الجديد ما قلت لنا شنو اسمه؟ بعدنا والله لو علي، اذا ولد علي. ما بني. ولو بنيه فاطمة. روح. لو فاطمة لو زينب. هسه انت سميت رفيف روح، حتى بعد ولا واحد تلفظ اسمه. ولا لا لا رفيف رفيف ايش؟ روح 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 رفيف.